السلام عليكم، اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقاتنا. وطبعا زي ما انتم شايفين النهارده معانا كاميرا كانون 700 دي. الكاميرا قديمه في السوق وطبعا صعب ان انت تلاقي منها جديد حاليا. الكاميرا طبعا وزنها حوالي 580 جرام، فيها مدخل اتش دي ام اي واحد وفيها مدخل للكارد ميموري واحد. وطبعا هي فيها التصوير بتاعها بتصور 1920 في 1080، ده الفريم بتاعها. ده طبعا الفلاش اللي فوق والمايك اللي فوق، ده الفلاش والمايك في نفس الوقت. الدايل ده اللي بتظبط منه المود بتاع الكاميرا، وفي نفس الوقت تقدر تعملها مانيوال، بحيث ان انت لو عايز تتحكم في الايزو والشاتر والكلام ده كله. الزرار ده طبعا بينقل ما بين العدسة وما بين الشاشة. لو عايز تنقل ما بين العدسة وما بين الشاشة تقدر تدوس على الزرار اللي على يمين العدسة اللي عليه نقطة حمراء دوت، بحيث ان هو يقدر ينقل لك ايوه دوت. بتقدر تنقل ما بين العدسة وما بين الشاشة، بحيث ان انت لو بتحب تصور من الشاشة اوكي. وفي نفس الوقت تقدر تعملها على المانيوال مود من الدايل اللي فوق. عايز تعمل بورتريه، عايز تعمل لاندسكيب، زي ما انتم شايفين تقدر تتحكم في كل اللي انت عايزه من يعني في امكانيات كتيره من المود ده. حتى تعملها فيش اي مفيش اي مشاكل. طبعا دي الاتجاهات بتاعه التحكم في الاوبشن اللي موجود عندك. الزرار ده بتدوس عليه بيدخلك في مود زي ما انت شايف، ان انت بتقدر تتحكم في الالوان، تقدر تتحكم في الفيش اي زي ما قلت لكم، تقدر تخلي الصوره ابيض واسود او كده، مفيش اي مشاكل. عندك كل الامكانيات. والكاميرا طبعا تصويرها 1920 في 1080، والشاشه اللي فيها دي شاشه 3 انش، وطبعا فيها زي ما قلنا فلاش داخلي. وطبعا هي كروب كام، ده اساسا هي مش فول فريم، يعني هي كروب سنسور. فهي زي ما انتم شايفين ده طبعا بتدوس على الاوبشن ده بيطلع لك كل الاعدادات بتاعه الصور والفيديو. هي بتصور تقريبا لحد 25 او 30 فريم، ويمكن 25 فريم بس كمان. 1920 في 1080 زي ما قلنا. طبعا تقدر ان انت فيها اوبشن لكل حاجة، للشاتر، للايزو، لكل الامكانيات اللي انت عايزها تمام. وطبعا 90% من التحكم بيبقى من الدايل اللي فوق دوت. زي ما انتم شايفين بتقدر تتحكم في الالوان، مفيش اي مشاكل. وفي زرار اللي على الشمال بتقدر انت تطلع منه الفلاش ده. طبعا بينقل ما بين العدسة زي ما قلنا، بينقل ما بين العدسة وما بين الكاميرا نفسها او الشاشة نفسها. طبعا ده الزوم، بس في العدسة بتقدر انت تشوف الزوم اذا كان الزوم صحيح او في اي مشكله. الزرارين اللي زوم اوت وزوم ان. وتقدر طبعا تتحكم من العدسه. وزي ما قلنا العدسه بتاعتها 18 55، والعدسه فيها ستابلايزر. في عدسات بيبقى ما فيهاش، لكن اللي معانا ال 18 55 اللي معانا فيها ستابلايزر. فدي طبعا تعتبر من النقاط الكويسه جدا. تعالوا برضو بنبص كده بصة على الكاميرا من كل النواحي، بحيث ان احنا برضو يبقى عندنا فكرة كاملة. طبعا زي ما قلنا الشاشة تقدر تحركها، بحيث ان انت لو عايز هتصور نفسك، لو انت مثلا مبتدئ في اليوتيوب او كده بتبدأ ان انت تصور نفسك بيها. طبعا الزرار ده اللي بيعرض الصور، بتبدأ ان انت تعرض كل الصور اللي انت خدتها، بتدوس عليه وتبدأ بعد كده يمين وشمال يبدأ يعرض لك كل الصور بتاعتك. فالدنيا الى حد ما تمام، لذيذة يعني الحمد لله. تعالوا برضو نحاول نوريكم بقية الاوبشن بتاع الكاميرا نفسها. طبعا زي ما قلت لكم الدايل دوت اللي تقدر ان انت تخليها اون او اوف، او تحولها للفيديو مود من الدايل دوت. وفي نفس الوقت الزرار ده لو عملتها مانيوال بتقدر تتحكم في الايزو مانيوالي، يعني مانيوالي تقدر تتحكم فيه مانيوالي. ده طبعا الفوكس بتقدر تتحكم فيه. زي ما قلت لكم العدسة 18 55 دي العدسة اللي جاية معاها الافتراضية. ده طبعا زرار الموجب والسالب دوت عشان العدسة اللي بتبص فيها لو مش عايز تبص في الشاشة نفسها. وزي ما قلنا طبعا هي فيها فلاش داخلي، فيها مايك داخلي، ممكن طبعا تركب لها مايك خارجي 3.5. الدنيا تمام مفيش اي مشاكل. ده طبعا شكل الكاميرا. عموما الكاميرا الى حد ما مش عارف، يعني هي الناس بتقول عليها خفيفة، بس انا بصراحة لما قعدت فترة شايلها لا تقيلة مش خفيفة. يعني هي 580 جرام، فهي لا، ما انت شايل تقريبا 600 جرام في ايدك،
يعني فوق النص كيلو بشويه. فمع يعني الفتره الطويله لو بتعمل مثلا عندك اوردر او سيشن او كده، لا الدنيا بتبقى يعني تقيله شويه. طبعا البطاريه بتاعتها بتقعد تقريبا 400 صورة. فالبطارية خلي بالك بقى، يعني لازم تعمل معاك بطارية زيادة لو انت هتشتغل بالكاميرا دي كمبتدئ يعني. تعالوا بينا برضو نبص على شوية اوبشن كده في الشاشة دي طبعا يعني الى حد ما واللانجوج، وبتقدر تظبط منها حاجات كتيرة جدا زي ما احنا شايفين. ده البرايتنس طبعا ار جي بي ولا برايتنس يعني. دي شوية اوبشن كده بحيث ان انت برضو يبقى عندك فكرة عن الموضوع. ده طبعا متصور زي ما قلنا 1920 في 1080 25 فريم بير سكند 24 ده. وطبعا زي ما انتم شايفين تقدر ان انت تخلي ريكوردنج ساوند اون او اوف براحتك برضو. وفي طبعا تعمل فيس تراكنج، ده شيء من الاشياء برضو المهمة في الموضوع، ان انت لو بتصور نفسك ومفيش حد معاك بتقدر تعمل تراكنج للفيس عندك. وطبعا زي ما انتم شايفين كده اي حاجه بتقع في ايدي لازم اجيبها لكم وتبصوا عليها بصه وتشوفوا الدنيا. لو انت اول مره بتشوفنا يا ريت تشترك معانا في القناه، بنتكلم في مواضيع كتيره جدا. ما تنسوناش باللايك والشير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.